سي يونس، اش هذا ال projecteur قدامك؟ هذا السي عبد هو ال projecteur ديال الطاقة الشمسية من عند ارفاديس، اللي كيجينا بقوة 300 واط حقيقية مطبوعة هنا تحت الزجاجه، وكيجي بضمان 3 سنوات. كتلقى مع الورقة ديال ال garantie في الكرتونه ديالو. ال projecteur راه كله من الالومنيوم، انت تسمع، وفيها الزجاجة مقاومة للكسر وب IP 66، يعني مقاوم لكاع الظروف الجويه. يعني هادشي عرفناه، وال batterie السي يونس؟ شي ال projecteur هو ال batterie وقوه الاضاءه؟ مرحبا سي عبد الجليل. بالنسبة للبطاريه ديال هذا ال projecteur ديال ارفاديس، كتشد لك اسيدي الليلة كاملة ديال الاضاءة متواصله، يعني من العشية ملي ظلم الحال حتى الصباح ملي طلع الشمس. هي وبالنسبة لل charge ديال ال batterie بالنهار؟ بالنسبة لل batterie السي عبد الجليل، كيتشارجا بهذا اللوح ديال الطاقة الشمسية اللي شو تبارك الله الطول ديالو شحال، و monocristal، القوة ديالو 30 واط. الكابل ديالو تبارك الله فيه 4 متر، وكيشارجي لك ال batterie في اقل من نص نهار، يعني في اقل وقت ممكن. وكيفاش غنخدمو؟ ها هو. انت السي عبد الجليل، اول حاجة مع هاد الفيسات والشوفيات باش ما تحتاج ليه حتى حاجه، كلشي معاه في الكرتونه، ومعاه حتى ال télécommande تحكم به كيف ما بغيتي، سوا تشعلو بحال هكا، طفيه، شعال، طفيه، تحكم فيه كيف ما بغيتي، ولا خليه اوتوماتيك، مع تغرب الشمس كيشعل، وملي كتطلع الشمس عاوتاني كيطفى، ولا programmer بالسوايع، 3 سوايع، 5 سوايع، 8 سوايع، كيف ما بغيتي. وانت شوف تبارك الله الجهد ديالو معنا السي عبد الجليل، عماك ولا ما عماك؟ يا صاحبي عميتينا. ضرك، حيد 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 عينيك ليك. شوف ليا تبارك الله الجهد ديالو، ها. واللي بغى ال projecteur يوصلو حتى لباب الدار، تواصل معنا على الرقم اللي كاين هنا في الشاشه، ولا دوز طلب من الاسفل الفيديو، ها هو كاين هنا لتحت، ولا جي عندنا المحل اللي كاين في الدار البيضاء البرنوصي، بالضبط في حي القدس، en face مع مدرسه ديال الفلكي.